الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم اتبعه ستا من الشوال كمن كان كصيام الدهر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد يقول الله عز وجل يا ملائكتي أتوا عبيدي إلى الصلاة ويستغفرون وأشهدكم إني قد غفرت لهم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ربنا اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر عبادك الموحدين اللهم انصر إخواننا المجاهدين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Khidmat Quran is every year distribution from the all the Muslim Ummah, Muslim, non-Muslim, English, Spanish, and also Bangla, any other language for the save the nation, save the people. $5 for all the family. The $5 for the come here. আর মা বাপের নামে বাপমার নামে যাতে সদকার হবে না সদকা জারিয়া এই দেশ জাতিকে